السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخوان خواتي في الله، مرحبا بكم في حلقة جديدة. حنا مازال دابا يعني في الهجونة الأحادية، مازال ما دخلنا الهجونة الثنائية. دونك في حالة مورثة مميتة، إذا كيفاش حنا نعرفوا بأن هذا التمرين هي حالة مورثة مميتة؟ إذا عطيت شي تمرين وأنت خصك تعرف، يعني كل تمرين راه فيه حالات، يعني أنت خصك تعرف الطرق كيفاش تجبد مزيان. كيفاش غتعرف؟ إلا عطاوك يعني في التمرين قال لك تزوج بواحد فئران ولا حشرات ولا شيء بنفس الصفة، يعني مثلا فأر عنده أصفر وهذا الفأر عنده أصفر، يعني تزوج فئران بنفس الصفة عندهم أصفر كيعطونا عفوا هنا أصفر وليس رمادي. دونك أصفر تزوج أصفر مع واحد الفأر أصفر عطاونا 100% كلهم صفرين، وبواحد النمط الوراثي غيكون متشابه الاقتران واللي هو سائد أو جي. إذا باش كنعرفوها يعني التقاء ماشي جاي، يعني سائدين هيا التقاء ماشي جايين سائدين كنحصلوا على واحد النمط الوراثي متشابه الاقتران وسائد. اذا هذه كتموت، هذه كتسمى حاله مورثه مميته. باش كنعرفوها مازال عرفتيني. في الحاله الثانيه قلنا كيكون التزاوج الاول بين نفس الصفه، يعني التزاوج الاول كيكون عندهم نفس الصفه ولا كنعرفوهم بالنسب، هما كيكونوا عاطينكم النسب. اذا الا شفتي انت النسب، شفتي 2 على 3 و1 على 3 عرفها نيشان انطلاقا من التمرين غتعرفوا بان الحاله المورثه مميته. ولا كيعطيك واحد النسب اخرى كيقول لك 66 ولا 33، اصلا الا درتي 2 مقسوم على 3 عطاك 66، ولا درتي 1 على 3 عطاك 33. دونك هذا اللي زدناهم، الا زدتي 66 زائد 33 شحال تعطيك؟ عطاك 99، ما عطاتكش 100%. اذا في هذه الحاله غتقول ان هذا الجيل هذا غير متجانس حيت ما عطاناش 100%، حيت عطاونا جوج صفات، راه علاش 2 على 3 و 1 على 3 فهمتيها؟ دونك ما عطاوناش 100%، عطاونا 99%. اذا الجيل غيكون غير متجانس، والابوين هما غيكونوا من سلالة غير نقيه وغيكونوا ايضا مختلفين على الاقتران. اذا غادي نديرو واحد التمرين باش نفهموا مزيان هذا الشيء. اذا عندنا واحد التزاوج الاول، تزوج فئران رماديه مع فئران رماديه، يعني نفس الصفه، تزوج عندهم نفس الصفه في اللون، عطاونا واحد الفئران 100% كلهم رماديين. اذا ها باش غتعرف واش هي حاله مورثه مميته، تزوج نفس الصفه في التزاوج الاول. قال لا الجيل الفئران متجانس لان خرجنا بواحد الصفه اش كيشبه ابوين، اي تحقق القانون الاول لمانديل، الابوين من سلاله نقيه، نمطهم وراثي غيكون متشابه الاقتران، غيكون الجي كبير على الجي كبيره مزيان. لا يمكن ان نتحدث عن السياده لغياب الصفه الموهبه. دونك في هذه الحاله هذه ما غاديش نذكروا الصفه، يعني شكون سائل شكون متنحي، لان عندنا غير واحد الصفه، واحد اللون اللي هو رمادي، ما عندناش شي لون اخر اللي كيكون معارض ليه، يعني ضده ما كاينش. اذا غنكتبوا لا يمكن ان نتحدث عن السياده لغياب الصفه المعارضه اللي هو الاصفر اللي غادي نشوفوا في التزاوج الثاني ان شاء الله. علاش انا دابا كنكتب هنا؟ باش نربح الوقت، باش ما يكونش الفيديو طويل، فهمتوا؟ داكشي علاش انا كنكتب باش نشرح دغيا مزيان. هنا كيقول في السؤال الثاني اعطي تفسير صبغي. دائما في التفسير الصبغي كيفاش كنمشيو بهذه المنهجيه. اذا كندير المظهر الخارجي، هذاك المظهر داكشي اللي كنشوف، يعني الفئران شنو كنشوف في اللون ديالهم. اش قالوا لنا رمادي. اذا كندير جي وهما في الحاله اش سائده، اذا غادي ندير جي كبيره. النمط الوراثي داكشي اللي كاين هو كترجمو، داكشي حرفيا كترجمو حتى الى رموز. اذا النمط غيكون متشابه اكثر، ها هو جي كبيره على جي كبيره. الامشاج كناخذوا واحد المشيج، علاش؟ لانهم كيتعاودوا، جوج كيتعاودوا، لان الجي كتعاود عندنا الفوق والتحت. اذا ناخذوا ماشي واحد. لو كان عندنا الجي ولا بي ولا سي ولا شي حاجه غناخذوهم بجوج لانهم ما كيتشابهوش مزيان. حنا خدينا المشيج الاول وهذا الثاني. في الاغصاب ما غاديش نديرو الشبكه التزاوج، علاش؟ لان عندنا غير جوج انواع ديال، دونك عندنا جوج انواع ديال الامشاج صافي. اذا غادي نديرو جوج غنديروها اغصاب عادي. اذا الاغصاب جي على جي كتعطينا الجي. اذا هذه كتسمى حاله مورثه مميته. التقاء ماشيجين سائدين، اذا تلاقوا جوج ماشيجين سائدين عرفها حاله مورثه مميته. وكنعرفوا حتى بالنسب غادي نشوفوا مازال في التتمه. اذا نتمنى هادشي يكون مفهوم. نديرو التزاوج الثاني. اذا دابا نديرو تفسير التزاوج الثاني. وقبل ما نديرو تفسير التزاوج الثاني بغيتكم تردوا البال واحد الحاجه اللي دائما التلاميذ اللي كيخطاو فيها كيتقلبوا فيها في التزاوج الثاني. واخا
تزاوج فأر اصفر مع واحد فأر اصفر نفس الصفه، يعني نفس الصفه مورثه مميته. شات كيعطونا ماشي دائما يعني في النتائج كيعطيك 2 على 3 1 على 3، لا، يقد يعطيك 2 على 3 ولا 1 على 3، يقد يعطيك 66% يعني النسبه المئويه، ولا يعطيك عاوتاني 33% اللي هي 1 على 3، ويقد يعطيك اعداد رقم بحال 500 وبحال 252، يعني شي عدد اخر، ما قلتش يعطيك 500 شي عدد اخر، وانت غتدخل تقول واه هذه ماشي حال المولف، انت غتكون مولف، يعني انت مولف غير 2 على 3 1 على 3 حافظه ما فاهماش. اذا رد البال باش تعرفها، حسب النسب اللي جيت لك، حسب النسب هادو جمعهم، ها هي جمع هاد 500 زائد هاد 252 غتعطيك 752 في الطوطال. اش غدير؟ غتشد هادي تقسمها على هادي هاي وتضربها في 100 غتعطيك 66. شوف انت 66% شحال كتساوي 2 على 3. الا قسمتي 2 على 3 غتعطيك 66، اذا هذه راه حاله مورثه مميته. ها هي عطاتك الاولى، غتمشي عاوتاني تحسب هذه 252 مقسوم على الطوطال نضربو في 100 غتعطيك 33%. وشوف شحال ديك 33% شحال كتساوي 1 على 3، اذا غتعطيك 1 على 3. اذا في هذه الحاله غتعرفها بانها حاله مورثه مميته. اذا حتى النسب راه غتعرفها بان ديك الحاله واش مورثه مميته مرتبطه بالجنس تساوي السياده الى اخره. اذا هاد النسب يعني هاد الارقام تا هما ردوا لهم البال، وفي جميع الحالات ديروا بحال هكذا. في جميع الحالات اللي حسبتهم غادي يخرج لك هاد العدد. الا كانت عندك بحال الاله حاسبه استعمل الاله حاسبه، ما تستعملش العقل، العقل راه ما خدامش، دونك استعمل الاله حاسبه، حيت هادي كتكون فيها الكسور غادي تعاونك مزيان. الا كانت كتبان لكم، الا عندكم يعني بحال الكازيو تخدموا بها مزيان. دابا غادي ندير تفسير التزاوج. اذا قبل التفسير الصبغي ضروري كيعطيو واحد السؤال في التزاوج الجاي، قال لك كيكون بحلل واستنتج، يعني التحليل. اذا حنايا في التحليل شنكتبوا؟ غنكتبوا بان الجيل اف ان غير متجانس. علاش؟ لان خرجوا لنا 2 صفات، يعني غير متجانس، ما خرجش لنا 100%، خرج لنا 99%، دونك غير متجانس. اذا الابوين مسؤولة غير نقيه، اذا غيكون نمط الوراثه ديالهم يعني غير متشابه الاقتران، يعني ها هو غير متشابه الاقتران. في هذه الحاله ما غاديش ندرسوا الهجونه، ما غاديش ندرسوا الهجون الأحادية. علاش؟ لان ما كاين ديك الصفه ما كاينش عند احد ابوين باش نقولوا ان انتقال الصفه احاديه، لان ديك الصفه كانت متنحيه، اذا هي ظهرت عند الجيل ولكن ما كايناش عند الاباء. اذا في هذه الحاله ما غاديش نقولوا ندرسوا انتقال الصفه، ما ديرهاش. نيشان دير نيشان جي افان غير متجانس. صافي مزيان. دابا نشوفوا التفسير الصبغي. التفسير الصبغي ضروري دير بين قوسين هاد التزاوج الثاني، كتبها باش تعرف شنو كدير. التزاوج الثاني المظهر الخارجي كدير داكشي اللي كتشوف. واحد الحاجه غتسولوني عليها، غتقولوا لي علاش درتي هاد الجي كبيره سائده وهذه متناحيه. كاين واحد الطريقه اخرى وانت الا ما عرفتيهاش هنا في التمرين، لان ما عندكش هنايا في التزاوج الثاني ما عطاكش واحد الصفه، اللي بانت. دونك بانت الاصفر وبانت الرمادي، وهذا الرمادي ما كايناش هنايا باش تعرفوا واش هي سائله ولا متناحيه. كاين واحد الطريقه باش تعرفها وهي بالقيم، يعني بالاعداد. شحال خرج لك من فأر اصفر؟ 500 خرج لك 500 واحد، يعني عدد كبير. قل هذه 252 خرج عدد صغير، الرمادي خرج قليل ديال الفئران، خرج 252 يعني 500 راه كبار من 252. اذا شي حاجه كبيره كتكون سائده، وشي حاجه متناحيه كتكون قليله وضعيفه مزيان. اذا خرج لك الاصفر كله بواحد العدد 500 عرفتي 500 راه عدد كبير، اذا غديروا هو السائد الجي، وهذا غديروا متناحي. صافي سالينا مزيان. اذا النمط الوراثي غيكون مختلف الاقتران، ها هو درتو حتى هذا مختلف الاقتران. الامشاج غيكونوا عندنا يعني هنا 2 انواع ديال الامشاج. قلت لكم هذا ما كيشبهش لي كتاخذهم بجوج، اذا غناخذ انا جوج هما جوج وغناخذ انا جوج. اذا قلت لكم الا كانوا 2 انواع ديال الامشاج، جوج كدير يعني الاغصاب عادي، كان عندك اكثر من 2 3 الفوق كدير دائما شبكه التزاوج. عقل على هذه. اذا ها هو، اذا ها هي الجي على الجي، عندك الجي على الجي، الجي. اذا داكشي ساهل باين مزيان. هنا يخرجوا لنا في النتائج ما خرجش لينا 4 هنا شحال خرجت لينا؟ هنا غير 3. هنايا 3 هنا كاين شي عدد مهم هنا ما عرفناش شي عدد. هنا خرجت لينا غير 3 ما خرجتش لينا، خصها تخرج لينا 4. خصها تخرج لينا 4. اذا هنا كنقولوا دائما ذاك السائد متشابه الاقتران. عقلوا السائد المتشابه كنديروا ليه كروه.
يعني كتسمى حاله من المولات مميته. اذا كنقصوا هذا السائل كيتقصى، عندنا خرجت لنا 3 وخرجت لنا 4، اذا كتقصى 1 2 3. داكشي علاش غادي نلقاو جي اللي هي 2 على 3 واللي هو هذا 2 على 3 لانه سائد، والجي غنلقاو غير وحده واللي هي 1 على 3. اذا نتمنى هادشي يكون مفهوم. وفي سميتو في النتائج غتكتب النتائج التجريبيه اللي توافق النتائج النظريه صافي. لان في النتائج هنا في النتائج كان عليها خرج لنا 1 على دونك كان عليها خرج لنا 3 على 4 و1 على 4، ولكن هي ما خرجت لنا 2 على 3 و1 على 3. ولكن في الحقيقه هذا الشيء راه هو كيوافق لنا التجريبيه، هو كيوافق التجريبيه. اذا من الاحسن نكتبوا النتائج هذه النظريه اللي خرجت لنا اللي هي هذه توافق النتائج التجريبيه. اذا الى اللقاء، الى الحلقه القادمه ان شاء الله. نتمنى انكم تفهموا مزيان وعاودوا الفيديو باش تفهموا مزيان.